آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا ولا تحاسبنا حسابا شديدا. اللهم اجعل توفيق رفيقنا لنا صراط المستقيم طريقنا. اللهم اوصلنا الى مقاصدنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم يا مالك الرقاب يا مفتح الابواب يا مسبب الاسباب حي لنا سببنا نستطيع له طلبا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما. سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أرنا وجهك الكريم. اللهم أرنا وجهك الكريم. إن هذا النعيم ليس بعده نعيم. اللهم يا واحد يا أحد. اللهم يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آتك رقابنا من النار. اللهم آتك رقابنا من النار. اللهم أدخلنا الفردوس مع الأبرار. اللهم ارزقنا مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو. اللهم سلمنا رمضان. اللهم سلمنا رمضان وسلمه لنا وسلمه منا. ربنا عدنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم استر عيوبنا. اللهم اشرح صدورنا. اللهم احفظ قلوبنا. اللهم انور قلوبنا. اللهم يسر امورنا. اللهم حسن موعدنا وراض ديننا ودنيانا. اللهم دمر مقاصدنا. اللهم نجنا مما يخاف يا كريم الاوطان. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا इफ्तारस वो इफ्तार के परेशानी कर दूँ मैंने घर को तो